الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك مقربين وعلى عبادك الصالحين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، عذاب القبر، عذاب الحشر، عذاب اليوم القيامة، معشرنا مع المتقين والأبرار. اللهم ظلمنا أنفسنا إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اجعل توفيق رفيقنا وصراط المستقيم طريقنا إلى أوصلنا إلى مقاصدنا وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا تقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم حاسبني حسابا يسيرا. اللهم إنا على غمرات الموت وسكرات الموت. اللهم أجرنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم سلمنا لرمضان وسلمه لنا وتسلمه منا متقبلا. اللهم سلمنا لرمضان وسلمه لنا وتسلمه منا متقبلا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. يعفو يعفو يعفو. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. يعفو يعفو يعفو. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربك إنك جامع الناس يوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. اللهم إني أسألك إيمانا مستقيما وفضلا دائما ونذرا رحمة وعقلا كاملا وعلما نافيا وقلبا منورا وتوفيقا إحسانا وصبرا جميلا وأجرا عظيما ولسانا ذاكرا وبدنا صابرا ورزقا واسعا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا وعملا مقبولا ودعاء مستجابا ولقاء الله نصيبا وجنة الفردوس ونعيما مقيما. اللهم آنس وحشتي في قبري. اللهم وارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته وآناء الليل وآناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين. اللهم نور
قلوبنا بالقرآن، وزين أخلاقنا بالقرآن، ونجينا من النار بالقرآن، وادخلنا في الجنة بالقرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في دنيانا قرينا، وفي القبر منيصا، وعلى صراط نورا، وفي الجنة رفيقا، ومن النار سترا، وحجابا على الخيرات كلها دليلا. فاكتبنا على التمام وارزقنا عداء بالقلب ولسان، وحب الخير والسعادة والبشارة من الإيمان. لا إله إلا هو الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمته وعزائم مغفرته والغنيمة من كل بر والسلام من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا حما إلا فرجته، ولا حاجة هي إلا لك رضا إلا قضيته. يا أرحم الراحمين، يا حبيب التوابين، يا أكرم الأكرمين، يا راحم المساكين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان، عليك البلاغ، لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فاستجيبوا لي والمؤمنوا بي لعلهم يرشدون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك غافر الذنوب والخطيئات، يا قاضي الحاجات، يا دافع البليات، يا شافع الأمراض، يا كافي المهمات، يا مجيب الدواء، يا حلال المشكلات، يا حل كل مشكلات، يا أرحم الراحمين، يا حبيب التوابين، يا أكرم الأكرمين. اللهم لك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض، ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض، ولك الحمد أنت الحق ووعدك الحق، والجنة حق والنار حق، والنبيون حق ومحمد حق والساعة حق. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا، ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم حاسبني حسابا يسيرا. اللهم إن على غمرات الموت وسكرات الموت. اللهم رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا عفو يا عفو يا عفو. اللهم رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.